السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هنتكلم النهاردة عن تعريف الدورة المستندية على برنامج الساب والهدف منه. تعتبر العمود الفقري لأي شركة علشان تقدر تتحكم وتتابع كل عملية شراء أو بيع من أول ما تبدأ لحد ما تنتهي. الدورة المستندية بتبدأ بطلب شراء BR، وده بيكون مستند داخلي الشركة بتعمله علشان تقول إنها محتاجة تشتري صنف معين. بعد كده بيتم تحويل طلب الشراء إلى أمر شراء BO، وده بيكون اتفاق رسمي بين الشركة والمورد على الكميات والأسعار وشروط التوريد والدفع. لما البضاعة توصل المخازن بنعمل إيصال البضاعة GR على السيستم، وده بيثبت إننا استلمنا البضاعة. بعد الاستلام بيبعت المورد فاتورة بنسجلها على برنامج الساب في شاشة ميرو، وده بيوثق التزامنا المالي ناحية المورد. وأخيرا بنعمل الدفع للمورد سواء يدوي عن طريق F-53 أو دفع تلقائي عن طريق F-110. مكونات الدورة المستندية: طلب الشراء BR، أمر الشراء BO، فاتورة المورد invoice، إيصال البضاعة GR، والدفع للمورد. الأكواد الرئيسية لإنشاء الدورة المستندية: ME51N ده لإنشاء طلب الشراء، ME21N إنشاء أمر شراء، ميجو استلام البضاعة، رابعا ميرو إدخال الفاتورة، 5 F-53 ده الدفع اليدوي، والدفع التلقائي F-110. وبكده نكون اتعرفنا على الدورة المستندية على برنامج الساب، وشكرا لكم.